البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم بخير؟ كنتمنى تكونوا كلكم صحه جيده ان شاء الله وفي احسن الاحوال. قبل ما نبدا الفيديو ديالي كنتمنى من الناس اللي باقي ما شاركوش في القناه يهبطوا يديروا واحد ابوني ويخليوا لي لي جيم ولي كومونتير زوينين اللي بهم كنجيب لكم وصفات زوينه. والناس اللي مشاركين في القناه ديالي ومتبعيني كنبغي نشكركم بزاف على الدعم ديالكم ليا. واليوم جبت لكم وصفه جديده. الناس اللي فيهم الرواح والكحة. مزيان هاد الوصفة للوليدات الصغار بزاف، والناس الكبار حتى هما ممكن يجربوها. كتحيد كاع هاد الفيروس دابا اللي كاين. تحيد الفيروسات كاملين. عندي هنايا واحد البصلة حمراء، ما كبيرة ما صغيرة، متوسطة. واحد كاس ديال السنيدة، هذا درتو في ديال العنبة. ودرت واحد الحامضة عطاتني نص كاس. وندوزو دابا البنات الطريقة ديال التحضير. دابا البنات خديت واحد جوج كيسان ديال الماء في هاد الكاس هذا اللي كبير شويه. درتهم في هاد الكاسرونه. وخديت هاد البصله غسلتها مزيان، خاصكم ضروري تغسلوها مزيان وتخليوها بهاد القشره ديالها. ما تحيدوش لها القشره لحقاش السر كامل كاين في هاد القشره هادي. ففيتامينات كثيره اللي شي ناس ما عارفينهاش. غادي نخلي هاد البصله هادي غادي نديرها هنايا في الماء، وغادي نديها تغلي. بقاو معايا. ودابا البنات، ملي درت هاد البصله في الماء غادي نخليها تغلى مزيان، ونرجع نكمل معكم الفيديو. ما تمشيو فين. هانتوما البنات، البصله دابا راه وجدات، كتولي على هاد اللون هذا. اللون بحال الاحمر. غادي تمشيو معايا دابا باش ندير هاد السنيده هادي اللي عندي. غادي نديرها في الكاسرونه ونوجدها، نديرها في البوطه. دابا البنات غادي نضيف هاد السنيده هادي في كاسرونه، ونبقى نحركها مزيان حتى تبدا تذوب. وديك الساعه نكمل الوصفه ديالي بشويه بشويه. دابا غادا نضيف اخر مكون عندي، الحامض. غادي يولي لون اخر دابا في الخليط. وتحركوا بشويه، تحركوا من التحت. داك السكر كيبقى من التحت، تحركوه بشويه. دابا صافي راه جاهز. كتغطيوه غير بشي غلاقه ديال الكاسرونه، كتخليوه شويه يدفى. من بعد كتشربوه بالصحه والعافيه ان شاء الله. هاد المشروب هذا كيستعملوه صحاب جبال البلقان، كيكون عندهم البرد والثلج بزاف. راه فعاله ومجربه البنات 100% وطبيعيه ان شاء الله. كاع الناس اللي فيهم البرد وغادي يجربوها غادي يتشافوا ان شاء الله. ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد.